السلام عليكم les amis، لاباس عليكم؟ تحياتي لكم. توحشتكم بزاف. عارفه ما كنزلش في هذه القناة ديال، بديت كنزل شي فيديوهات غير مرة مرة وصافي. المهم عاد غنبدا ننزل محتوى ان شاء الله يا ربي. المهم وصلي واحد المقطع صغير من مدينة وجده، وكندور حتى في الجراده وقيله نفس الشيء، حيت شفت واحد المقطع في واحد قناة عاوتاني في مدينة الجراده نفس الشيء. المهم قلت نبارطاجي معكم هذا المقطع هذا باش تشوفوا. نزلت واحدة العاصفة في ديك الجهة، عاصفة حمراء سبحان الله العظيم. حنا هنا في الشمال عندنا الشتاء، وتما كاين عندهم العجاجه حمراء، وكل مرة شنو ربي كيعطي، الله تعالى يعطينا قد نفع، الله تعالى ينزل الرحمة ديالو علينا يا ربي يا الحبيب. ربي كبير وربي ما كينساش العباد ديالو حتى في شي حاجة، وكيعطينا قد نفع يا ربي يا الحبيب. المهم هذا المقطع هذا قلت نبارطاجيه معكم، وتحياتي للجميع اللي غيشوفوه طبعا، وكنتمنى تبارطاجيو لي، حيت هذه القناة هذه مازال ما فعلاش، يعني مازال خدامه عليها، مازال ما طلعت لي شي. وكنتمنى الخوت اللي يشوفوا هذا الفيديو، فيديو ديالي، بارطاجيو لي باش تطلع لي واحد فتيوته باش نبدا ننزل محتوى.